الله أكبر. هون شو في هون مجمع؟ ما في شيء معلم. ايه؟ مين حضرتك؟ أنا ليك. نعم. بدي أفجر حالي وأخلص من هالحياة. صلي على النبي، بتعرف معلم. لحظة صغيرة. من بعد أمرك، صلي على النبي، بتعرف النبي؟ النبي ما بيقول هيك، بيقول الحياة حلوة يا ابن العم. ما في أحلى من الرواق خيي، بنعيش، أنت بتعيش ونحن بنعيش، عندنا عيال يا ابن الحلال. ما أنا أوقات بفكر هيك. شو مزعجك بالحياة؟ أنت إذا عم تقتل الحياة، أنت بدك تعيشها ما بدك تقتل، ما أنت رايح تموت وغيرك يموت. ما أنا إذا عندنا عيال تموت تحب الله، بغني لك. صلي على النبي. لحظة صغيرة. وحياة الله. اقعد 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 اقعد. والله اقعد. عندنا عيال. اقعد اقعد عم بقول لك. طب اقعد، طب خلص. خلي روح روح من بعد أمرك. ايه؟ يا عم ناجي. لحظة حضرتك، أنا عم بسألك. هلا وقت ايه؟ هلا يا عمي روح روح. رح نعد لثلاثة وأنا وياك سوا. واحد، اثنين، ثلاثة.